اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة وبارك وسلم.